الخوت السلام عليكم. غبرنا شوية على اليوتيوب، ولكن دابا الحمد لله رجعت وبقوة. اليوم غندويو على ارتفاع الاثمنه في بعض المنتجات في علي اكسبريس. شنو هو السبب؟ غنوريك ثلاثة الطرق او ثلاثة العروض منين تاخذ منتجات من علي اكسبريس بثمن منخفض وحتى رخص من اللي كان قبل، وغنشارك معكم حتى بعض المنتجات من العروض اللي كنشري منهم. شنو طاري في علي اكسبريس؟ قبل راس العام بشي شهر ونص شهرين دارت الهضرة على تطبيق قرار جديد ديال الديوانه. قلنا يعني علي اكسبريس يمكن عاوتاني غيتسد وما غتبقاش قادر تشري منه في مرة، ولكن الحمد لله الشراء بقى، غير بعض المنتجات اللي زادت. واخا هكاك راه باقا رخيصة مقارنة مع المغرب بزاف. كاين شي منتجات اللي غيصدمك الثمن. حتى شي فيديو ندير لكم مقارنة بين الثمن اللي في علي اكسبريس واللي في المغرب. انا غنوريك ثلاثة من افضل العروض اللي كنشري منها انا شخصيا، يعني انا كل سيمانه على الاقل الا ما وصلنيش كيوصلوني اربعة طلبيات. واول عرض اللي كنشري منه انا هو عرض ثلاثة اللي كتاخذ فيه من ثلاثة المنتجات حتى ل10. غير الا كنتي اول مرة تشري من الي اكسبريس ما تقدرش تاخذ 10 في دقه، ولكن كيعطيك تخفيض على ثلاثة المنتجات غير ب 1000 ريال. المرة الثانية كتقدر تاخذ من ثلاثة حتى ل10. علاش كنفضل هذا العرض؟ حيت اولا فيه ثمن جملة، مثلا les زيات اللي فيه ب 40 درهم بغيتي تاخذهم بوحدهم غتقدر تلقاهم 70 80 حتى ل 90 درهم، فهو كتاخذ فيه بثمن جملة اولا، وثانيا كيجيوك مجموعين واحد النسبة ديال 90%. بعض المرات ملي انا كنكوموندي 10 ما كيجيوش في دقه، كيجيو مثلا سبعة بوحدهم وثلاثة بوحدهم، ولكن quand même يعني ما غتجيوش ناخذ 10 المنتجات في العرض ثلاثة وكل نهار يعيط عليا ال livreur ها ال colis الاولى ها الثانية ها الثالثة حتى ل10، وانما تقدر توصلني في colis وحده كيف ما غنشارك معكم دابا. colis اللي وصلتني فيها 10 المنتجات. الاثمنه في هذا العرض ديال ثلاثة، حنا كنسميو عرض ثلاثة، ما تبدلوش نهائيا، هو بزوين مضمون، كيجي بلا ديوانه حتى لباب الدار اي بلاصة كنتي ساكن في المغرب. ودابا غندوزو نشوفوا المنتجات اللي وصلوني من عرض ثلاثة. هما هادو المنتجات اللي خديت من عرض ثلاثة. كنت خديت 10 المنتجات. كابل ديال 120 واط داير يمكن شي 27 درهم وطويل. هادشي تا زوينين، كنت خديت فيهم 10 شي 30 درهم، فرقتهم على الدار. هادو واعرين، هادي ديال العود. من بعد غنبقى نشارك معكم جميع المنتجات. وهذا قفل فيه هذا الكود، هذا كيشارجي الحجر اللي كيتشارجا، كتبقى تعاود تشارجي بلا ما تشري كل مرة الحجر. وهذه ديال الدفرانه راه مشهورة، اغلبية المغاربة كيشريوها من عرض ثلاثة، زوينة خصوصا السفر تهزها معاك. وشنو كاين عاوتاني اخر؟ كاينه carte mémoire Lenovo. les cartes mémoire تما في علي اكسبريس كيكونوا رخاص. هذه اللي كتقيس جوده المياه، شي نهار نجربها معكم، كتشوف الماء واش فيه التراب واش نقي ولا لا، صالح للشرب او لا. هاد ال support ديال التليفون كتفتح. الا بغيتو نبقى نشارك معكم les détails ديال المنتجات اللي كيوصلوني غير قولوها لي، حيت انا كندير les commandes بزاف. هي هادي كيتحط التليفون الا كنتي كتفرج ولا بحال هكا وكتجمع، يعني كتقدر ديها معاك فين ما بغيتي. شنو باقي ليا؟ باقي لي زيات بلوتوث، كنت خديتهم بشي 35 درهم، يعني عادي ماشي شي حاجة، جوده متوسطه. الا بغيتي شي حاجة راك عارفه تاخذ Lenovo ولا غتاخذ les زيات اخرين هايلو تنشاركهم معكم حتى هما زوينين بزاف. voilà هما هذا عرض ثلاثة. علاش قلت لكم l'avantage ديالو انهم كيجيوكم مجموعين، يعني بعض المرات كيتفرقوا، ولكن حتى الا تفرقوا راه غيجيبوا لك ثلاثة بوحدهم وسبعة بوحدهم، يعني ماشي غتبقى كل نهار ال livreur يعيط لك يقول لك جيب لي طلبية. ولا خديتي حاجة بوحدها، مثلا هذه خديتيها ب 25 درهم من عرض ثلاثة، بغيتي تاخذها بوحدها تقدر تاخذها ب 35 ب 40 بحال هكاك 45. l'avantage ديالو انك كتشري بثمن الجملة وكتشري من ثلاثة حتى ل 10 المنتجات في دقه. هاد المنتجات راه كنحطها سواء في compte تيك توك اولا في الصفحة ديالي فيسبوك اللي فيها اكثر من 110 K. كنحط les reels على كل produit كيوصلني باش تاخذ عليه فكرة، سواء تاخذ تشريه او لا. غنخلي لكم lien ديال جميع الجروبات ديالي وابرزها التليجرام اللي كنحط فيها جميع المنتجات اللي كيجيو بلا ديوانه. lien ديال التليجرام وديال جروبات فيسبوك عندي جوج، وديال قناة الواتساب غتلقاوهم تحت في صندوق الوصف. والطريقة الثانية اللي كنشري بها انا اللي هي العمولات اللي كنجمعهم بطريقة سهلة ما كتخسر والو، غير كتدخل يوميا على اكسبريس. ومن دابا شوية غنشوفوا الطريقة وشحال غينقصوا ليا ديال العمولات من المنتج. غنعطيكم كمثال حيت بزاف الناس كيقولوا لي لا ما كاينش فرق، لا بالعكس كاين الفرق. انا من بعد عرض ثلاثة في الشراء العادي ما كنشريش شي منتج بلا عمولات، ضروري العمولات، حيت كيقدروا ينقصوا لك 30 درهم 40 درهم 50 درهم 60 درهم. فتخيل منتج ب 160 درهم غتاخذو انت غير 100 درهم باش العمولات اللي كتدخل كتجمعهم في علي اكسبريس يوميا. طريقه غنشوفوها في هذا الفيديو. بالنسبة للعمولات فاش كندخلوا الصفحة الرئيسية على اليمين الفوق كنلقاو عمولات، كنوركو اول حاجة كتدخل كيعطيوك 20 عمله، حيت انا كندخل يوميا يعني يوميا كيعطيوني 70 عمله. شوف اليوم 27، وفاش كتورك هنا راه كتزاد كت 70. انا غتزادني دابا باقا 10 دقائق على 9 الصباح، حيت كل 24 ساعة كيعطيك الحق في مرة. وكيعطيوك هاد المهام مثلا تسجيل الوصول اليومي، هي كتورك كتزادك عمله. هنايا كيتزادوك 6 العمولات. كيفاش؟ هي كتورك كيعطيوك بحال الاشهار. كتشوف هنا شي صفحة اولا كتبقى تشوف الاشهار ديال المنتجات ديالهم، كدوز واحد 15 ثانيه، صافي كيعطيوك العمولات ديالك. منها كتستافد، كتقدر تشوف شي عروض ولا شي منتج عمرك ما شفتيه، ومنها راك كتقضي غرض وكتشوف وكتجمع العمولات. ها هي غتعطيني valider، جمعت العمولات. كيفاش نقدر ناخذ بهم؟ غنشوفو شي منتج هنايا، مثلا Choice، هادي مثلا ب 150 درهم باش غيشريها الواحد اللي ما عندوش العمولات. غنديرو شراء الان وغنديرو مواصله، وغنشوفو انهم حيدوا لينا تقريبا 27 درهم، يعني في العوض من ناخذها ب 150 درهم غناخذها غير ب 123 درهم. هادشي علاش انا كنفضل العمولات وهما اللي كنشري بهم. نعطيكم exemple ديال شي منتوج اخر، مثلا هاد la souris ديال الباسوس دايرة 100 درهم، وملي غنجي نبغي ناخذ فيها العمولات غينقصوا ليا اكثر من 25 درهم، وغناخذها غير ب 74 درهم. وكاين المنتجات اللي كيقدروا ينقصوا لك فيها حتى ل 60 درهم، وهاد المنتجات كتلقاوها في التليجرام. يعني انا كنحط لك المنتجات اللي فيها العمولات وانت كتدخل كتشري direct بلا ما تبقى تقلب. يعني راه يوميا كنحط بزاف د العروض، مثلا المنتجات اللي دويت لكم على ديال السوبر، هادي ب 34 درهم، هادي ب 40 درهم، هادي ب 90 درهم، 105، 67 درهم. يعني راه كنحط المنتجات اللي كتكون رخيصة في lien ديال التليجرام، عندي اكثر من 20 الف مشترك. ودابا غندوزو للعرض رقم 3. قبل منه غنقول لك بان عندي groupe فيسبوك، بالنسبة للناس اللي كيسولوني هنا في يوتيوب ما كنقدرش نجاوب كل شيء، ولكن في مجموعة فيسبوك فاش كتكتب السؤال راه كنجاوبك انا والاعضاء المجموعه، يعني كنستافدوا من المشاكل بعضياتنا كاملين. المجموعة غتلقاها لتحت، وحتى هي كيشاركوا فيها الناس اللي وصلوهم les commandes اشنو وصلهم. Super Deal ثالث عرض كنشري منه ومفضل عندي، علاش؟ حيت الثمن ناقص فيه على العروض العاديه، غير هو مخلط فيه Choice وماشي Choice. وحنا عارفين القاعدة ديال باش تجيك المنتجات بلا ديوانه، كنشريو غير من عروض Choice. يعني كتقدر تاخذ واحد المنتجات رخيصه، مثلا هذا ال sac الصغير ديال الماكلة اللي خديته ب 13 درهم، 260 ريال، وصلني حتى للدار بلا مشاكل مع الديوانه. وكتقدر تلقى منتجات ب 20، ب 25. هاد المنتجات كاملة كاينه في العرض اللي غنخلي لكم ال lien ديالو لتحت، وغتلقاها حتى هي في التليجرام وفي قناة واتساب. كنحط لكم العروض اللي فيها المنتجات الرخيصه. عندي مثلا هاد ال souris خديتها من عرض سوبر بشي 32 درهم بوحدها، تقدر تاخذها حتى 45، 60 درهم، ولكن السوبر كتكون ناقص شوية الثمن. هي هذه بلوتوث، يعني ثمن كنشوفو انا مناسب، الجودة ديالها زوينه. عطيتكم غير exemple لبزاف المنتجات. فيديوهات جايين غنبقى نشارك معكم منتجات اللي كيوصلوني، وانتم كتبوا لي في التعاليق اي حاجة بغيتوها في القناة راه غنشاركها معكم، ولا اي موضوع بغيتي نجيبو لكم، ولا produit باغي نشوفو قبل ما تشريو نقدر نجيبو ونشاركو معكم. من هنا لقدام كاين غير الفيديوهات باش تستافدوا من جميع المشاكل والحلول، وغندوي على فشل الدفع، وغندوي على اللي كيديروا الحسابات بزاف، غندوي على بزاف الحوايج في القناه. مرحبا، اللي عنده شي استفسار يدخل المجموعة ديال الفيسبوك، يحط post يسول على اي حاجة بغا، غنجاوبو انا والاعضاء ديال المجموعه. كنكون تما في ال groupe actif بزاف، يعني يوميا كتلقاني كنلوح les posts، المنتجات والمشاكل، وكنجاوب الناس على شنو سولوني. كان معكم محمد عاشور، نشوفكم فيديو جديد وموضوع جديد، الله يعاونكم.